ፍቅሬ ተመለሽ ወደ ሌላ ቦታ አትጅብኝ ብዬ ነው ምነግራትና ይሄን ሁሉ ነገር ብዙ ነገሮችን አሳልፈናል ብዙ ህይወቶችን ፈጣሪ ከፈጠራቸው ፍጥረታቶች ሶስት ነገሮች ይገርሙኛል ወንድ ልጅ አንበሳና ንስር ማብራሪያ ከፈለጋችሁ ግን ትልቅ መድረክ እፈልጋለሁ نخندي معلتي خاتدلي أحد معلتي كلت معلتي صومون زدنا خيو جبر إذا مجلس سر أليكس فرغوسن رونالدو أبوي تتسليقو أبونك خونيلو مسحتته نزنا برام أقداس تسقطات قمت كيهابه نعنا أقداس تسقطيخا ولا دي خاجن قدام يزرع يلو زمرس أجيزي جيرو نخمت نسحبه رونالدو كل أي أبو كم زلوون أبقى تسأل سروحو توجه كوين نخسرح زقصبتون من باراغلي سوايهم ولادي رونالدو بألكلاوي مستز ألام كبدو أحرير واصل زنبره عيسنحن عريفهم رونالدو دما أبقى قدستي صوتات بريمير ليجن شامبيونز ليجن كلبو بخيرهم أب حزن ولادي أكنيو نابصوتو تملسم رونالدو كابزا فتامين الحريم بأرض نسر أليكس فرغوسن اتخال أي بوي كبل كغل صوز جمرم فرغوسن دما كمولادو أبتي زبت صحدر الجهن ببصحو أبي ترى تتصوتن أبتي ميسي ببزوح شلمات بالين دور بليس وز نبرو الأوانات فرغوسن رونالدو زهابو متبابع مخري رونالدو ميسي أب حموش الشلمات مس أركبو قليس وايوم بزعبا خلقت محساب قليفكا بزعبا كتقبر كم اتخل تراي أتوكير كسراح اتبل زمدنو أم دما كسابلومي يغطسل كم زلو رونالدو يقلد